تحسي روحك درتي l'impossible، régime، تنقصي الماكلة و même sport، وشنو في الميزان ما كاين حتى résultat. هذا مشكل يصرى بزاف نساء، surtout مور الولادة على جال le déséquilibre hormonal ولا من stress اللي طلع ال cortisol. Donc le corps ديالك ما يوليش يحرق الدهون كيما لازم. Pour éviter هاد les situations لازم لك حاجة اللي تسرع حرق الدهون، وفي هاد le cas انا ننصح Carnislim تاع Biogene. هاد le produit هو fat burner ولا حارق للدهون، تجي فيه une formule complète. فيه un mélange de L-carnitine dosé à 3000 mg مع ال guarana. Il va forcer le corps ديالك باش يحرق الدهون ويستعملهم كإنتاج الطاقة، وفيه le mélange de myo-inositol مع الكولين اللي راح يفيزي la graisse abdominale ما يخليهاش تعاود تتراكم، وفيه الالياف الغذائية كيما le Fibrosol 2 اللي راح يكوبي الشهية وما يخليكش تكسري الريجيم، واخيرا les vitamines و les minéraux اللي يغطيو les carences alimentaires اللي قادر يتسبب فيهم الريجيم، هكا باش ما تعياش وتغاردي l'énergie نهار كامل. Pour une meilleure efficacité، نهار يكون عندك sport شربي 2 sachets par jour، un sachet à jeun والثاني 30 دقيقة قبل l'entraînement، ونهار ما يكونش عندك entraînement شربي غير sachet واحد صباح à jeun. Le produit هذا راهو disponible في les pharmacies ولا تقدروا تكومونديوه ويلحق حتى لباب الدار avec une livraison gratuite.